واحد يسمع. واحد والدي قال له روحوا نخطبوا لك، هو مشي باغي. المهم راح، كي راح دخلت عليه العروسة، كي شافها ما عجباتاش، كيدي باش يهرب. قال لهم سمعوا، قال لهم انا راني في عامين لا خدمة لا زمه، قال لهم ما عندي سكنه، ما عندي المهر، ما عندي الذهب، الفقر كاين طول وعرض، قال لهم ما عندي والو. قال له ابوها normal، قال دوك تتزوج وتسقم الحياة. قال له بسم الله نقرا الفاتحة، قال له والله ماني حافظها. صح اسمع هادي، اسمع. واحد راح يخطب وحده، كي دخلت عليه شافها دايرة les lentilles، قال لها باغي نسقسيك تقبلي واحد من السقله حتى بسكوت. اسمع هادي، اسمع. واحد كان متدابز مع وحده، يا ودي هي تقول هو يقول هو تقول هو يقول. قالت لها اسمع، قالت له نتزوج بالشيطان وما نتزوج بك انت. قال لها حرام واحد يتزوج مع اخته. صح اسمع هادي، اسمع. واحد مريض نفسيا راح يفوت عن طبيب، قال له راني نحس روحي باللي وليت كلب. الطبيب سقساه قال له انت تحس روحك كيما هاك؟ قال له ملي كنت جرو. والله لا كرشي ضربتي بالضحك.